السلام عليكم. طبعا بعد ما استعنا بالشباب الطيبة قالوا لي فك الريليات، بيكون في عنا مشكلة بالريليه بالحوم الريليات تبعون السريع، وطبعا فكينا لبرا والحمد لله رب العالمين طلع مظبوط مثل ما تفضلوا الشباب وحكوا. عدنا الحوم الريليات كلياتها. طبعا بعد ما لحمنا رجال الريليات هلا عم نجربها، نزلت من 12 نزلت على 11. هذا الموتور عم يشتغل تمام. هلا ناطرين لتطلع على 10 وهلا رجعت نزلت على 10. فينا نقول ان شاء الله كله تمام. السلام عليكم.